سلام حبيباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي ماي بيوتيز ام اند ان في موعد جديد ولقاء جديد ويوم جديد. اليوم جيت وراح نخرجكم معايا نديروا جولة مع بعض، يعني هذا أول فلوج لي على قناتي وإن شاء الله يعجبكم. وإذا عجبتكم فكرة الفلوجات ولا هذا النوع من الفيديوهات خلوا لي آرائكم في الكومنتات، خلوا لي تعليقاتكم وأنا نقراها ونكون يعني تحت الطلب تاع مشتركاتي الحبيبات. دونك يا بلا البنات بلا ما نطول عليكم نخليكم مع بداية هذا الفلوج تستمتعوا بالمناظر الطبيعية وفرجة ممتعة لحبيباتي. دونك يا البنات هنا رانا وصلنا للبلاصة، يقولوا لها البراج خارج الولاية بشوي ماهيش بعيدة بزاف. اول حاجة درناها جينا حطينا حوايجنا والباجاج اللي جبناه،
يعني حكمنا بلاصة شابة قدام منظر رائع يعني ولا أروع. والله عجبتني البلاصة هذه بزاف، يعني تحسي بها بالراحة تسولاجي يعني فريمون، يتنحلك القلقة هذيك، تتنحلك القلقة تاع لا روتين تاع الدار تاع الشغل تاع كلش. يعني بلاصة عجبتني بزاف. أول حاجة درناها شعلنا النار باه نبداو في الشوا اللي جبناه معانا. يعني جينا اون فامي باه نحيو على خاطرنا، ومن بعد الانسان يخرج من لا روتين تاع الدار والشغل. قلنا عليه لا نتلمو ونخرجوا مع بعضنا. انا في الحقيقه هنا خرجت يعني انا و مي بارون وبنات خالي سولاجينا وخرجنا من لا روتين تاع الحجر. يعني وممتع حبينا نستمتعوا بالمناظر الطبيعية اللي راكم تشوفوا فيها، يعني روعة روعة روعة. كيما قلت لكم والله عجبتني بزاف. قلت عليه يتنفسوا من تنفسوش هو نظيف ونقي. جي من بعد يا البنات هنا وجدنا الغداء تاعنا بعد ما شعلنا النار هنا، يعني بارطاجينا لي غول مع بعضنا. بابا شعل الحطب وحنا وجدنا لي زيسكالوب، يعني حطيناهم درناهم في لي بروشيت باه نشووهم. رحنا بكري شوية البنات باه نتغدوا. ثم يعني حبينا نديرو عقبو جورني كامل ثم. وجدنا الغداء حطيناه كملنا يعني تغدينا. بعد ما كملنا الغداء يعني شرينا شربنا لاتاي بالمكسرات ودينا معانا صوالح خفاف، يعني ما كانتش الخرجة يعني دايرين حسابها مقبل. جات هكاكا يعني نضنا الصباح لقينا الجو يعني مليح. قلنا اليوم ما نعقبوش في الدار. قلنا نخرجوا نعقبوا نهار البرا العبد يتهنى شوية من القلقة واللي يتنفس شوية كيما قلت لكم. الجو مليح. قلنا بعد خممت قلت التاي نديروه على الجمر، وجات بنا ما نحكي لكمش تجربوه تهبل يعني استمتعنا بيه. ومن بعد يعني ما كملنا تغدينا وشربنا لاتاي وقعدنا شوية قصرنا مع بعضنا. يعني استمتعنا والله يا البنات. عدى نهار روعة، يعني حبينا نعاودوه مرة أخرى. قلنا نزيدو شوية ونعاودو نخرجوا مع بعضنا. وخاصة كل ما تكبر يعني كل ما تكون العباد بزاف كل ما تكون خير وخير. وبعد روبوزينا مليح قعدنا مع الطبيعة والمناظر والجو والهواء. يعني خلينا رواحنا نستمتعوا مليح يعني قلنا ما نفوتوهاش لحظات هذه. قعدنا نحوسوا رحنا درنا شوية في الغابة، يعني هي بلاصة جاية كي شغل غابة يعني غير أشجار. وهنا راهو براج بلاصة يعني تلقي فيها راحتك بزاف، الطاقة السلبية كاملة تخرج. ما يقعد والو يعني اللي قال لي هكا حاسة روحها مغمومة صح تخرج للطبيعة. يعني الطبيعة هي اللي تخلصك من الطاقة السلبية اللي راهي متراكمة فيك ومن الشحونات ومن الضغط اللي راهو يعني متكون ليك. ننصحكم يعني بالمناظر الطبيعية، ما تقوليش نروح للبلاد، ما تقوليش نروح ندير يعني تروحي تشري تروحي هكا، لا الطبيعة خير. يعني عقبنا نهار روعة. شوفوا لهنا يعني يعني صورت لكم لحظة بلحظة. ما حبيتش يعني قلت نشارك الجو هذا، نشارك الاستمتاع تاعي مع مشتركاتي الحبيبات. لحنا البراج اذا يعني بزاف ما فهموش راهي كانت تقول لي دركا بنت خالي قالت لي كاين عباد يقولوا له السد. لحنا نقولوا يعني في ولايتنا في جهة الشرق نقولوا البراج ولفنا كيما هكا نقولوا كل ولاية وعاداتها. نخليكم الآن مع المناظر تستمتعوا بها. وبعد يعني نبه نحكي لكم بعد ما كملنا يعني قلنا اليوم نكملوه ما نتعبوش بزاف. بعد كملنا خلاه العاش وخلاه
كاين يعني ريستوران قدام السد هذا، يعني قدام منظر رائع، قلنا عليه لا ما نتعشاوش لبرا، يعني العبد شوية ينقص على روحه ويخفف، راهو ديما الشغل تاع الدار، ديما التعب، ديما الموفمون هكا، قلنا خلي الإنسان يعقب نهار محياته، ينسى فيه كلش، ننسى فيه يعني متاعب الحياة كاملة. كملنا يعني تعشينا، شربنا لاتاي ثم يعني جا عشاء روعة، يعني عجبتنا بزاف، قلنا إن شاء الله نعاودوها ان اوتر فوا. دونك ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله يعجبكم هذا النوع من الفيديوهات، كما قلت لكم يا حبيباتي، اذا عجبكم خلوا لي تعليقاتكم وانا نقراها عفوا، ونقول لكم تبقاو على خير، الى الملتقى الجاي ان شاء الله.